السلام عليكم، صباح الخير عليكم. اجواء ما قبل انطلاق مباراة المنتخب الوطني المغربي ضد المنتخب الكرواتي. افقتوا بكرينا الشرفه؟ ودايما. ياك ما صليتوا الفجر في القهاوي؟ دائما، الحمد لله. المنتخب يخلينا ماشي نصليو في القهوة. كيما عندنا العيد. العيد كما اللي البارح أنا عيدت ودي السعوديه. مصلى، أنا ودي مصلى. البارح عيدت السعوديه. عيدت، حنا نعيدوا اليوم. نتمنى ان شاء الله المنتخب الوطني. نتمنى الله التوفيق للناخب الوطني ان شاء الله، ويفرح هذا الشعب ان شاء الله بحول ما قوته. ان شاء الله. سيدي حسن. وكذلك كما اللي قال واحد الفنان. الله يحفظك السي فنان حسن. أفتخر. خلينا من الفن دابا، حنا في الكره. الكلمة الطيبة اللي قالها في الصباح. وهضرنا على الكره، شات ونتمناو الفن. الخير ان شاء الله غدا ان شاء الله اليوم. شكرا شكرا شكرا، سلامه سلامه. معنا السي ايوب للسفريات. سي ايوب، اش كتقول؟ التوقع ديالك قبل الاجواء، وكيف هي الاجواء حاليا؟ واش دابا نعطيو التوقع صحيح ولا التوقع بالعاطفه؟ لا، عطينا التوقع المنطقي، كرة القدم، ضرب الجوج باش ما نعرف. يتسمع. اظن انه 3-1 لصالح المنتخب الوطني المغربي، وغادي يكون ان شاء الله واحد الماتش اللي صعيب، ولكن كل شيء وارد. ممكن. شيء وبالنسبة وارد. للاجواء، كيف هي الاجواء؟ يعني فوقاش عمرك القهوه؟ انت فوقاش جيتي للقهوه؟ انا يلاه جيت دابا واحد ثلث ساعة. علاش كتكذب؟ علاش؟ ولكن ما كاين راه بنادم هنا راه من الفجر، راه صار. الله أكبر. وهنايا مول القهوة ماشي يفتح القهوه، عباد الله بسات هنا بصفوفه. اليوم راه الجي هذه اليوم قال. والله ايوا مزيان، ايوا نتمنى التوفيق للمنتخب. ان شاء الله خير. تبارك الله عليك سي ايوب. ومعنا الان احد مشجعي المنتخب الوطني المغربي، السي عبد اللطيف البكوريس، المعلم ديالنا. صباح النور اخي، صباح النور مشاهدي الكرام. اليوم ان شاء الله مربوحه ان شاء الله، منتخب 2-1. بحال نتيجة المنتخب السعودي. 2-1. ايوا نتمنى من انت لابس اليوم اللون الاحمر، نتمنى ان شاء الله ان شاء الله نتمنى يكون الحظ الوفير للمنتخب الوطني. اجي سيدي حمزه، عطينا، اجي سيدي حمزه. كا واحد حمزة كيحشم. اليوم ان شاء الله الرباح. ومعنا كذلك واحد الاصدقاء، احد من الاصدقاء. شنو التوقع ديالك للمباراه؟ 3-1 ان شاء الله خالد. 3-1 ان شاء الله. 3-1. نطلبوا الله التوفيق للمنتخب. ان شاء الله. تبارك الله عليك. كتشوفوا اجواء عالميه، اجواء هستيريه هنا بساحة التحرير بمدينة العرائش المغربيه. جمهور المنتخب الوطني المغربي يحج الى المقاهي منذ الساعة الاولى من الصباح. نستضيف اليوم السي عمر. على فين؟ كلشي بخير. كتوقع نتيجة مباراة المنتخب؟ 3-1، 3-1، عقلوا عليا. انا ما عرفتش، انا مجموعة الناس دوزت عندهم هذا الصباح قالوا لي 3-1. نتمناو الفوز للمنتخب الوطني المغربي. شكرا جزيلا. الله يحفظكم سي عمر. اذا كيف ما قلت لكم، اجواء هستيريه الان، جميع المقاهي ممتلئة عن اخرها قبل انطلاق المباراة بساعة ونصف. اذا نتمناو التوفيق للمنتخب الوطني المغربي. والصرافه، تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. صباح الخير هذا. صباح النور. صباح ممتاز هذا. ضروري. شنو التوقع ديالك لمباراة المنتخب الوطني المغربي؟ 2-1. معك؟ ضروري. او ما عرفتش انا. كل شيء دابا جميع المغاربة يتوقعون فوز المنتخب. ضروري اخي. واش يعني التوقع عاطفي ولا منطقي بكره لا. القدم؟ منطقيش من العاطفي. ايوا نتمناو من الله. العاطفي. يعني كنمتلكوا كل الامكانيات المتاحة باش نقدروا نفوزوا في هذه المباراه. ضروري، كاين كل شيء، كل شيء موجود، اللي ما بغاوش صافي. ياك بعدا. تبارك الله عليكم سيدي رأفت. الله يبارك فيك سيدي. ومعنا الصباح هذا الفنان ديالنا الكبير ابن مدينة العرائش، عزيز شبيبه، مرحبا بك. الله يبارك فيك اخي، الله يحفظك. التوقع ديالك لمباراة المنتخب اليوم، وكيف هي الاجواء حاليا في وسط المدينه؟ المدينة محيحه، انت كتشوف كل شيء فايق بكري، العرايش نايضه على بكري اليوم. رقم 7 الصباح، اول مرة في التاريخ. اول مرة كنفيق بكري وكنعس معطل وكنفيق بكري على حساب المنتخب المغربي. حنا معاه من القلب، نتمناو له الربح ان شاء الله. توقع النتيجه، شحال يمشيو؟ انا كنقول 3-1. نقول لك واحد الحاجه، راه بزاف الناس قالوا لي 3-1، ما عرفتش منين جبتوها 3-1. هذا خايب، حتى كرواتيا كيقولوا يربحوا 3-1. ايوا نطلبوا الله خير. حنا اللي شوف غنربحوا 3-1. حنا نتمناو نربحوا باي، المهم نربحوا. حشمنا. طلبوا الله خير. تبارك الله عليك سيدي عزيز. تبارك الله.